اترجاكم، اترجاكم. اترجاكم. اترجى الشعب العراقي، اترجى النخوه العراقيه، رجاء، رجاء، رجاء لاهل القوميه، لاهل الحميه، رجاء من جنوب كل شمال، كل اكراد، كو البغداد، كو انا اترجاكم من دون شتائم نظل اخوان، نظل اخوان وتحرنا. يعني انا اردنيه، اتمنى الكل فوز بس عشان ما تشتمونا. انتوا عراقيين، انتوا اهل الادب، انتوا اهل الشعر، انتوا اهل الثقافه، وخلي كم من حيشاك كلب باي كان باي مشجع حيش السامعين انه مو بزياده وشتم. انت ليش عراقي تنزل لمستواه وتقوم ترثينا وتهجينا وتشتمنا؟ بسبب الحكم هاي كلها صارت مشكله. ايه، وبعدين احنا يابا احنا قد فلوسكم يا العراقيين، اهل النفط واهل العز وامداداتكم علينا خيركم سابق، فهمت شلون؟ كان انتم اشتريتوه بفلوسكم، يعني احنا معنا فلوس وانتم ما معكم فلوس، ليش ما اشتريتوا؟